مرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. صحة رمضانكم. اليوم راح نعملوا مع بعضنا مملحة رائعة جدا، يعني مقرمشة من برا وطرية من الداخل، ما تحتاج لا عجن لا تحلي بالحلال لا والو. تعليه ليه وصفة، تعليه ليه والبنة خيال بواحد الحشو بنين واقتصادي بدون لحوم. البنات رائع جدا جدا، راح تتبعوا الوصفة بإذن الله وراح تشوفوا كيفاش سهلة وكيفاش ليه. بسم الله، صلاة على رسول الله، نبداو. اذا نجيبو مقيله نديرو فيها حبه متوسطه من البصل، بعد ما درنا شويه تاع الزيت في المقله تاعنا، ونزيدو عليها ربع ملعقه متوسطه من الملح، ونديرو البصل تاعنا يدبل كما موالفين. نجيبو هنا عندي 3 حبات من البطاطا متوسطين اللي كنت غليتهم، راح نطحنهم البنات، نطحنهم هنا البنات كما راكم تلاحظوا، نطحنهم جيدا هكذا. ونضيف عليهم هذيك البصله اللي كنت دبلتها مليح يا البنات، نزيد لهم كمشة تاع الزيتون الاخضر، وكمشة معدنوس اللي كنت قطعته رقيق كما راكم تشوفوا. وهنا عملت حبه تاع الثوم هذيك الصغيره يا البنات اللي كنت صفيتها من الزيت، هنا الكاميرا ما صورتليش، مع نصف ملعقه من الفلفل الاسود. هنا التوابل تبقى اختياريه، كما قلت لكم الحشو راهو بدون لحوم ولكن لذيذ جدا جدا الصراحه. نجيبو هنا اوراق الدجول نتاعنا البنات، نقطعوهم على زوج، يعني كل واحد الكميه اللي حبه. انا هنا خديت العلبه كامله لانه الله يبارك رانا عائله، يعني خرجوا لي 20 حبه، ووجدت معايا ليه تصلح خاصة الوصفة. يعني الإنسان لما يكون مزروب، النساء العاملات، يعني الوقت أحيانا ما كانش، الإنسان ساعات يكون عيان ما قادرش، هكذا الوصفة راهي مفيدة وراح تلقاوها في الحصلات البنات. هنايا نعمل المثلث نتاعي، لازم نعملو هذيك الزاوية الحادة في الجنب. لاحظوا معايا كيفاش راني نطبق هكذا، وندخلها في ختها. راح نشوفوا حبة واحدة أخرى يا البنات، لاحظوا معايا جيدا. نجيب نصف حبة نتاع الدجول، ندير الحشو نتاعي هكذا، ونعمل الجبن البنات عملوا اللي حبيتوا واش كان عندكم هكذا. هكذا ونطبق كل مره نتاكد بلي كاينه الزاويه الحاده، ونزير شويه البنات ما نخليهاش مرخوفه. وها هي كملت الحبه نتاعي، وها هما اوراق الديول حبات المملحه نتاعنا راهم حاضرين. نجيب صحن ندير فيه بيضه، انا عملت بيضه لما كملتني عملت الثانيه. ونجيبو لا شابلور، ندير غير بالعقل لا شابلور، لما يخلصني من الصحن نعاود نحط هكذا باش ما يخسرليش هكذا البنات، ونغلفها مليح مليح. نزيدو نشوف حبه واحده اخرى هكذا. يعني الوصفة راهي سهلة جدا وما تاخدش كامل الوقت. نغطيها مليح بلا شابلور، ولما نكمل كامل الكمية ندير الزيت نتاعي يسخن ونبدا نقلي فيهم يا البنات. هكذا الطريقة سهلة جدا ولا اسهل ولا اروع، رائعة جدا هكذا كما راكم تشوفوا. ونقليها عادي، نحمرها من الجهتين يا البنات، وهكذا تكون المملحة نتاعنا بإذن الله واجدة. شهيتكم في الجنة إن شاء الله. نتمنى أنكم تجربوها، أكيد راح تحبوها وراح تعتمدوها في رمضان بإذن الله. هكذا البنات الزيت يكون شوية غزير كما راكم تشوفوا، المهم حتى الوسط نتاع الحبة نتاعنا باش يتحمروا الأطراف.
هكذا راكم تشوفوا في كمية الزيت اللي حطيتها، نقلوهم مليح نعطوهم الوقت. وها هي المملحة نتاعنا حاضرة، ان شاء الله تجربوها، اكيد اكيد راح تحبوها. واش راح نقول لكم البنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، تلاقاو بخير وعلى خير. ما تنسونيش بتعليقاتكم على الفيديو، ما تنسونيش مشاركتكم ودعمكم للقناة. ان شاء الله نتلاقاكم بخير وعلى خير. تهلاو في رواحكم وفي صحتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.